احلى اليوم. طبعا راح نستمتع ونتونس، مكانكم خالي من زمان ما جاية، صار لي سنتين طبعا. وش وقت ما نتعب نرجع. اتفقنا؟ لا تخزينا امي والله العظيم، والله ذا تعبتوا، والله ذا صار فيكم شيء. ان شاء الله امي. اجواء حلوة. ها خاله، ها خاله رجلي، خاله رجلي، ها خاله. قاعد اقول لها go go. شو عليك بيها go؟ بالحمام غير تريد تروح المرض. go go وعظامك ان شاء الله. شو عليك بيها؟ شو عليك انت؟ شو عليك؟ قعدي حبيبتي قعدي، تعبت، قعدي قعدي، sit down، عافية. الله لا يوفقك. بس قلت لها go، ما قلت بس قلت لها go؟ اي والحزين ما قلت لها بس go. هسه انا مضطرة اجامل واضحك. شو اسوي؟ تورطت. شلون تحكي وياك؟ Nice to meet you. ايه. Me too بعد بيت. اخ انا اجيبها روحي، راحة ما بقى انا هواي بس 8. Welcome welcome. حياتي. ارجع مسرمات. بس اجي. ايش بيها عويناتك؟ لا هاي مال الشمس. ها مال الشمس. إيه مال الشمس. هي هاي عويناتك نفسها صفصفت بيها على البنات. ايه مو؟ مال الشمس هاي حبيبي. الطيب عندك العافية ابويا انت. قلبي. تقول بعد اروح سفرة. ثقيلة ما شاء الله.